السلام عليكم البنات، خوتي العائله ديالي الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ تحيه لكم كبيره كبيره بزاف. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا كنبغي نشكركم على التعاليق ديالكم الزوينه وعلى التشجيعات ديالكم. اليوم مع فيديو جديد. صراحه بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي غزاله لدواء السعله. كما كتعرفوا الكحبه، كما كتعرفوا هاد الايامات هادي كلشي الله يستر مريض، كلشي كيسعل، الدراري الصغار كبار، يعني صراحه الله ينزل الشفاء وصافي. المهم جبت لكم واحد الوصفه اللي طبيعيه وغادي تشكروني عليها، غادي تجربوها وغادي تشكروني عليها. المهم غير تبعوا المقادير والقياسات تكون مضبوطه والله يجيب الشفاء. عندنا هنايا المكونات، عندنا 4 ديال المكونات اللي غادي نحتاجو في الوصفه ديالنا. عقلوا معايا الله يرضي عليكم على القياس والعبار ديال كل حاجه. عندنا هنايا سكينجبير، غنحتاجو مغرفه صغيره ديال سكينجبير. هنايا غادي نحتاجو بصله حمراء، يعني متوسطه الحجم، ما تكون لا مضروبه، يعني تكون صاينه، يعني تكون جديده. هنايا غنحتاجو العسل كما بغى يكون، يا اما العسل ديال المهم كما كان العسل، الا كان العسل الحر من الاحسن، والا كان العسل متوفر عندكم العسل ديال اللي كنشريو في الطاسات بحال هادو، يعني ماشي مشكله. المهم غتكون عسل. وكنحتاجو الماء السخون، يعني الماء السخون يكون الماء مغليان. المهم تبعوا معايا دقه دقه باش نوري لكم الطريقه كيفاش غادي نديروا لهاد الوصفه هذه. هانتوما كما كتشوفوا دابا في هذه المرحله هذه غادي نحكوا البصله ديالنا في هاد الحكاكه الرقيقه، يعني غنحكوا البصيله ديالنا في هاد الحكاكه الرقيقه كامله، كتخرج لينا داك الماء ديالها وكلشي. من بعد ما نحك البصله غادي نوري لكم شنو غادي ندير من بعد. دابا ما حكيت البصله ديالي شتي كي وكات هذا، كنخرجوها بالماء ديالها. دابا غندوزو المرحله الثانيه، غنديروها غناخدو نص كاس ديال الماء، غيكون الماء دافي نص كاس. هانتوما كتشوفوا سخون، نص كاس ديال الماء سخون ماشي دافي. غادي نزيدو عليها ديك البصله ديالنا، هانتوما بحال هذا الشكل. وغادي نزيدو عليه ديك معلقه صغيره ديال سكينجبير. دابا غادي نزيدو 2 معالق ديال العسل. علاش كنديروا العسل؟ غير حيتاش كاين اللي ما غاديش يقدر على ديك البصله، بحال اللي كان اصلا العسل مزيان للسعله، فهمتوا؟ يعني دابا غادي نزيد مع 2 معالق ديال العسل وغادي نخلط. من بعد ما نخلط مزيان، ها نتوما كيجي القوام ديالو على هذا الشكل هذا، شتي كيجي. دابا غادي تبقاو تشربوه كل من الليل، يعني تشربوه في الصباح وفي الليل. الاكثريه غتبقاو تشربوه من الليل، من الاحسن من الليل. هانتوما كما كتشوفوا الخليط ديالنا كيفاش كيجي، ديك العسل وديك البصيله وسكينجبير. صراحه دواء البرد، والله العظيم جربوها. واللي جربت الوصفه هاد بالشفاء ان شاء الله يا ربي، واللي جربت الوصفه ونجحت معاها ادعي معايا بالشفاء العاجل حتى انايا. والله يسهل عليكم. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي، بزاف ديال الوصفات الصراحه غادي نحطهم لكم اللي هما طبيعيين، والله يجيب الشفاء. واللي عجبو الفيديو يخلي لي تعليق ويدير لي جيم. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم.